اللهم بارك لنا في أبنائنا وبناتنا، اللهم يا معلم سليمان علمهم، اللهم ذكرهم ما نسوا وعلمهم ما جهلوا، وافتح لهم فتوح العارفين، اللهم اجعلهم هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين. اللهم حبب إليهم الإيمان وزينه في قلوبهم، وكره إليهم الكفر والإلحاد والفسوق والعصيان، واجعلهم من الراشدين. اللهم اجعلهم أوفر عبادك حظا وتوفيقا في الدنيا والآخرة يا سميع الدعاء.